الآن بدنا ناخذ موضوع هام جدا اسمه أصوات القلب. شو اسمه؟ أصوات القلب. القلب يصدر أصوات بحالة طبيعية أثناء انغلاق الدسامات. فالأصوات الرئيسية القلبية تسمع أثناء انغلاق الدسامات. مين الدسامات اللي بتنغلق عندي؟ أنا عندي شيء اسمه الدسامات الأذينية البطينية، وعندي شيء اسمه الدسامين الأبهري والرئوي. عندي غيرهم شيء؟ لا. بداية خلينا نرسم هذا الكلام مرة أخرى، المرة الأخيرة اليوم. إذا نحن أعدنا الدارة القلبية لمرة ثانية، عندي هذا القلب. أول طور اسمه طور الأتريال كونتراكشن أو طور التقلص الأذيني. بتكون في الدسامات الأذينية البطينية مفتوحة والدسامين الأبهري والرئوي مغلقين. معظم البطينات معباية، في بقية من الدم في الأذينات لحتى ينتقل الدم من الأذينات للبطينات لحتى تتقلص الأذينات وتنقل الدم إلى داخل البطينات ويمتلئ البطينين. الآن منعا لعودة الدم مرة أخرى من البطينات للأذينات رح تسكر الدسامات الأذينية البطينية، سواء مثلث الشراف وسواء التاجي. بالحالة الطبيعية بيسكروا تقريبا بنفس اللحظة. بالحالة الطبيعية بيسكروا تقريبا بنفس اللحظة. إغلاق الدسامات الأذينية البطينية بنفس اللحظة بيعطي شيء اسمه الصوت الأول أو الإس1، وهو صوت طبيعي تماما نتيجة إغلاق الدسامات الأذينية البطينية. إذا نسمع الصوت الأول أثناء إغلاق الدسامات الأذينية البطينية. بعد ذلك رح يصير عندي تقلص البطيني، بصير عندي شيء اسمه التقلص البطيني. وقت بتتقلص البطينات بيرتفع الضغط داخلها، فبتفتح الدسامين الأبهري والرئوي. بالحالة الطبيعية ما في صوت لانفتاح الدسامات، انفتاح ما بيعطي صوت، ويبلش الدم ينضخ عبر الدسامين الأبهري والرئوي لحتى تفضى معظم البطينات. عندها ينخفض الضغط بشكل شديد داخل البطينات، ونخشى أن يعود الدم من الأبهري إلى البطين الأيسر ومن الرئوي إلى البطين الأيمن، فتغلق الدسامات الأبهري والرئوي، فنسمع الصوت الثاني. إذا نسمع الصوت الثاني في نهاية طور التقلص البطيني عند انغلاق الدسامين الأبهري والرئوي. بعد ذلك بتكمل الدارة القلبية كما اعتدنا عليها. إذا الصوت الأول ناتج عن انغلاق الدسامات الأذينية البطينية في بداية طور التقلص البطيني وفي نهاية طور التقلص الأذيني. ونسمع الصوت الثاني ناتج عن انغلاق الدسامين الأبهري والرئوي في نهاية طور التقلص البطيني وبداية طور الاسترخاء البطيني. إذا الصوت الأول ناتج عن انغلاق الدسامات الأذينية البطينية، والصوت الثاني ناتج عن انغلاق الدسامين الأبهري والرئوي. عندي شيء اسمه الأصوات الإضافية اللي هن ما بينسمعوا بالحالة الطبيعية. الصوت الأول اسمه الاس 3. امتى نسمع الصوت الإضافي الأول اسمه الصوت الثالث أو الاس 3. امتى بنسمعه هذا؟ شايف وقت بتنفتح الدسامات الأذينية البطينية ويبدأ الدم بالانهمار بشكل عفوي من الأذينات للبطينات، أحيانا نسمع صوت تعبئة البطينات. البطينات عم تتعبى بالمي، يعني تجيب كاسة وعبيها مي، في صوت بيطلع. أحيانا هذا الصوت بيكون مسموع. فالصوت الثالث ناتج عن سماع صوت تعبئة البطينين اللي عم يعبيهم بشكل منفعل البطينات. الأذينات عم بيروح الدم للبطينات. الصوت الإضافي الأخير هو الصوت الرابع. شايف بعد ما تكتمل التعبئة ويبقى شوية دم بالأذينات، هلأ بدها تتقلص الأذينات لحتى تدفع الدم إلى داخل البطينات. أحيانا تقلص الأذينات يعطي صوت اسمه الصوت الرابع. هذا الصوت دائما مرضي، لأنه بالحالة الطبيعية تقلص الأذينات لازم ما يكون له صوت. امتى بيكون له صوت؟ عندما تتقلص الأذينات على بطينات ناقصة المطاوعة. شو المقصود بهذا الكلام؟ على الحالة الطبيعية إنه البطينات تكون مطواعة. شو يعني مطواعة؟ يعني قد ما عبيت دم تستقبل. ولكن يكون عندي مشكلة بالعضلة القلبية أنا وتكون البطينات ناقصة المطاوعة، يعني بدي عبيها بس ما عم تستقبل، هنا تضطر الأذينات إلى بذل مجهود إضافي وكأنه عم تدفش الدم دفش غصب عنه داخل البطينات. هذا الكلام يؤدي إلى سماع الصوت اللي هو الصوت الرابع. إذا تعالوا سوية نعيد ترتيب الأصوات
القلبية. الصوت الأول نسمعه أثناء إغلاق الدسامات الأذينية البطينية. إذن الإس 1 عند إغلاق الدسامات الأذينية البطينية عند بداية التقلص البطيني. إذن هون نسمع الإس 1 عند بداية التقلص البطيني، عم تتقلص البطينات ويرتفع الضغط جواتها منعا لعودة الدم إلى الأذينات لحد تسكر الدسامات الأذينية البطينية سواء المثلث الشراف سواء التاجي، فنسمع الصوت الأول. بعد ذلك رح يضخ الدم عبر الأبهر والرئوي. بعد ذلك نظرا لانخفاض الضغط بالبطينات فضت الدم اللي عندها، ومنعا لعودة الدم من الأبهري والرئوي رح تغلق الدسامين الأبهري والرئوي، فنسمع الصوت الثاني. بعد ذلك هدول صوتين طبيعيين لازم ما نسمع غيرهم. بعد ذلك رح تسترخي البطينات وينخفض الضغط داخلها وتتعبى الأذينات ويرتفع الضغط داخلها، فتنفتح الدسامات الأذينية البطينية ويبدأ الدم بالانهمار من الأذينات إلى البطينات. الحالة الطبيعية هون ما في صوت، بس أحيانا ممكن نسمع الصوت الثالث الناتج عن انهمار الدم من الأذينات إلى البطينات بشكل منفعل. الصوت الأخير نسمعه وقت يبقى شوية دم داخل الأذينات وتضطر الأذينات تتقلص لتدفع الدم داخل البطينات. بالحالة الطبيعية هذا الكلام ما له صوت، بس وقت تكون البطينات معندة ناقصة المطاوعة ما بتستوعب الدم وتضطر الأذينات تنعصر عصر لتدفش الدم، هنا نسمع الصوت الرابع.